بيبيع خضار في الشارع، قال له يا حاج انت صليت جنازة اليوم الفلاني؟ قال له اه. قال له انت دعيت قلت ايه؟ قال له انا ما بعرفش ادعي زيكم، انا قلت يا حليفة عامل يا محمود انت زي عشان يا ابني يا محمود يا ابني زي يا حبيبي يا محمود بس